السلام عليكم. اليوم في شهوة ام وليد راح نديروا البقلاوه بطريقه بسيطه وسهله، ان شاء الله الكل راح يستفاد منها. اول حاجه راح نفهمكم في الكيل تاع الفرينه والمكسرات، يعني الكاوكاو او اللوز، مع القطر يعني الكبر تاع السنيوه. مثلا نعطيكم مثل، هنا عندي سنيوه صغيره، هذه السنيوه تدي 25 سنتيم على 25 سنتيم. راح تدينا رطل تاع الكاوكاو او اللوز، وتدينا رطل تاع الفرينه 500 غرام فرينه، وتدينا 500 غرام تاع الكاوكاو، وتدينا 500 غرام تاع العسيله. يعني رطل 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 هكا باش تعرفوا كيفاش تكيلو الكيل تاعكم. نعطيكم مثال اخر، مثلا هذه السنيوه كبيره شويه، هذه فيها 35 سنتيم على 30 سنتيم. هذه السنيوه راح تاكل لنا كيلو تاع الكاوكاو مع كيلو تاع الفرينه مع كيلو تاع العسيله. يعني تاخذوا هذه المقادير، كي تحبوا تكبروا او ديروا مقادير صغيره. اذا راح نبدا بالمقادير، انا حندير هذه السنيوه الصغيره تاع 25 سنتيم على 25 سنتيم. اذا راح نحتاج رطل تاع الكاوكاو. الكاوكاو من الاحسن انكم تقلوه شويه باش يجي الكو تاعو شباب، لانه الكاوكاو لما قليناش عنده شويه بنه ماشي محببه، يعني قليتو شويه. راح نحتاج رطل تاع المكسرات، رطل تاع العسيله خدمتها في الدار، راح نعطيكم الرابط تاعها. اذا واش راح نحتاج ايضا؟ رطل تاع الفرينه قسمته على 4 اعبار، دير لي 4 كيسان تاع الفرينه، نص كيلة تاع المارغرين ذايبه، راح نزيد عليها نص كيلة تاع الزيت، تبعوني مليح، حبه تاع البيض والمزهر باش نلم العجينه، وقرصه ملح. اذا وراح نحتاج نشا هذه باش نورقوا العجينه تاعنا، يعني ماشي راح نورقها بالسمن، نورقها بالمايزينا. نبدا طريقه التحضير. انا راح ندير الفرينه اللي هي 4 كيسان، يعني المجموع تاع هذه الفرينه كلها هي رطل فرينه. بهذه الطريقه. اذا واش راح ندير لها؟ راح ندير لها قرصه تاع الملح، خلط هذه المقادير مع بعض، وندير لهم الكيله تاع نص زبده ونص زيت. تقدري ديري السمن، لكن السمن في فصل الشتاء ما يعاونناش بزاف لانه راح يجمد لنا. اذا من الاحسن ديري الزبده، ولا كنا في الصيف عادي ديري السمن. اذا راح نبسس هذه العجينه تاعيك مليح. اذا نبسوها مليح. حنا متعودين البقلاوه ما نديرولاش الزيت، لكن جربوا الطريقه بالزيت راح تجي بزاف بنينه وتجي مورقه. اذا واش راح ندير؟ راح ندير الحبه تاع البيض، وندير المزهر نرون به العجينه. واللي ما يحبش المزهر وحده يقدر يخلط المزهر مع الماء. انا نحب المزهر وحده، هنا يعني لكم الاختيار، تقدري ديري الماء ومزهر او مزهر وحده. لان المزهر تاعي مش قاصح بزاف، درت مزهر وحده. الا كان قاصح بزاف خلطوه بالماء. حتى تكون عندنا عجينه. اذا هنا بعد ما لميت العجينه حتى تولي عندنا عجينه رطبه بهذه الطريقه. اذا راح نقسم العجينه تاعي على 2 كما راكم تشوفوا، وكل نصف راح نقسمه على 6.
لانه راح ندير 6 طبقات من التحت و6 طبقات من الفوق بهذه الطريقه. يعني عينك ميزانك، قسميهم على 6 على 2 بعد كل وحده على 3 هكا تحصلوا على 6. هذه الطبقه التحتانيه وهذه راح نديرها الطبقه الفوقانيه. قسمها على 2 وكل نص على 3 بهذه الطريقه. اذا واش راح ندير هنا، نحكموهم نلوهم مليح. انا بعد ما لويت كامل العجينات تاوعي واش راح ندير، نحكم كيس بلاستيكي ندير كل 6 مع بعض ونخلي العجينه تاعي تريح بهذه الطريقه. يعني قد ما خليتوا العجينه تاعكم تريح راح تجيكم الخدمه سهله وتجي البقلاوه تاعكم شابه. مثلا الا كان عندك الوقت ترونيها الصباح حتى الحشيه باش تخدميها، او رونيها في الليل وحتى للصباح باش تخدميها. على الاقل يعني من ساعه للفوق، ماشي اقل من ساعه. كما قلت لك قد ما تخليها تريح راح تنجحي في العمليه تاع البقلاوه تاعك. اذا الان جزء الحشوه تاعنا هذا الكاوكاو، حوالي رطل تاع الكاوكاو نديرو 3 كيلات في كيله، 3 كيلات كاوكاو مع كيله السكر. نتوما كيلو، انا درت عيني ميزانيه، لكن نتوما من الاحسن انكم كيلو اللي هي 3 كيلات مع كيله. ندير لهم شويه تاع القرفه ونخلطهم. حتى هو الحشو تاعنا نخلطوه ونخلوه بجهه باش هذاك السكر تاعنا يذوب مليح. ونديرهم المزهر. يعني نديروهم كيما الطعام، ما نعجنوهش الحشو تاعنا، نخلوه خليط مزربع كيما الكسكس. يعني شمخوه بالمزهر ماشي بزاف بهذه الطريقه. اذا راح نكتفي بهذا الكميه تاع المزهر، راح نحبس كما قلت لكم لازم تفتلوه، ما تعجنوش الحشو تاعكم، ونخلوه بجهه ونخلو الحشو تاعنا والعجين يرتاحوا على الاقل ساعتين، من ساعتين للفوق او من ساعه للفوق، ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا راح نبدا هنا في تشكيل البقلاوه تاعي. هذا الساشي نخليه بجهه، نبداو بهذا الاول. شوفوا العجينه تخلوها تريح، يعني انا ما خليتهاش ريحت بزاف ساعه فقط، نتوما خلوها تريح قد ما تخلوها قد ما مليح. واش راح ندير، راح نخدمو بلا مايزينا. نفتح الخبزه الاولى، تستعملوا المايزينا راح تجيكم الخدمه سهله والعجينه تريح، راح تفتح لنا بالخف. اذا هذه الاولى راح ندير لها لا مايزينا، ديروا كميه مليحه تاع المايزينا بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. نزيد نفتح الثانيه، بهذه الطريقه. كل مره راح ندير لها مايزينا. اذا راح نكمل 6 كوار كاملين.
نزيد الثالثه. اذا هنا راني كملت 6 كوار كامل درتهم فوق بعضهم وديروا النشا بيناتهم. اذا راح نفتحهم مع بعض. اذا هنا حنا التوريق ما درناش بالسمن، درناه بلا مايزينا وبطريقه سهله. يعني حنا في الاول كنا نستعملوا الماشينه تاع البقلاوه ونفتحوا تدينا يعني الوقت بزاف. يعني احنا نحبوا نسهلوا. هذه بالطريقه هذه راح تكملي بالخف البقلاوه تاعك، ماكش راح تطولي فيها. فتحوها بهذه الطريقه. لا مايزينا هي اللي راح دير لنا التوريق، وكل ما تخلي العجينه تاعك تريح رايحه تجيك الخدمه تاعك سهله. كيما هنا راني فتحتها. اذا نفتحها بهذا السمك كيما راكم تشوفوا. واش راح ندير الان؟ راح نرفد العجينه تاعي في الفوي. نجيب البلاطو تاعي ها هو، راح ندهنه بالسمن، نذوب السمن. راح ندير كميه تاع السمن في البلاطو تاعنا من تحت. اذا ندهنه. البقلاوه كيما نعرفوها بالسمن يجي الذوق تاعها شباب. وندير طبقه تاع العجين تاعي في السنيوه. ندخلوها مليح. سكموها مليح. اذا ما تقلقوش. نخلو هاد الجوانب خارجين ما نحيهمش دركا حتى من بعد. الان واش راح ندير انايا؟ راح ندير الحشو تاعي نفرغو لداخل. ها هو الحشو تاعي هنايا واجد، راح نفرغو. حتى هو راه شرب. وما نعجنوش الحشو تاعنا، دائما نخلوه كيما الطعام. عفوا راني غطيت لكم كامل الكاميرا بهذه الطريقه. اذا نزربعوه بيدينا. لازم نتحصلوه على سمك واحد. هنا الاخت كيما حبت، كاين اللي تحب البقلاوه تاعها بزاف طالعه، كاين اللي تحبها هابطه. دونك كل وحده والاختيار تاعها. بهذه الطريقه نسقمو مليح الحشو تاعنا. اذا انا راح نكمل نسقم الحشو تاعي مليح حتى يولي السمك تاعو كله كيف كيف. وراح ندير الطبقه اللي من الفوق نفس العمليه اللي درتها مع التحتانيه، يعني نفتح بالوحده وندير النشا بيناتهم حتى نكمل. نعاود نرجع لكم. هنا راني كملت الطبقه الفوقانيه تاع البقلاوه تاعي. واش راح ندير؟ راح نحكم لو بلاطو تاعنا ونديرو من الفوق بهذه الطريقه. يعني نسقموها مليح، نحطوها مليح هكا باش ما تنجبدلناش من بعد كي طيب. بهذه الطريقه نسقموها غير بالعقل ما نتقلقوش.
ثم نبدا نقطع غير بيدي مع الطرف تاع السنيمه. الا كان الطرف تاعكم تاع السنيمه نتوما شويه قاطع، خدمي بالحلال او بالموس. تسقم السطح تاعها بهذه الطريقه، نحي الاطراف. اذا ها هي البقلاوه تاعي واجده. الان غادي نقطعها. انا هنا حنقطع البقلاوه تاعي. قبل ما نقطعها ملاحظه فقط، جوزوا كامل بصبعكم على الاطراف بهذه الطريقه. انا جوزت لها، قطعت ان كاباغي باش يجونا الحبات كامل كيف كيف، ما يجوناش وحده صغيره وحده كبيره. واش راح ندير؟ راح نبدا في الوسط بهذه الطريقه ونحكم موس يكون يعني مليح. انا دائما نفضل نقطع بهذا تاع المنشار، يقطع لنا مليح العجينه. بسم الله. يعني بهذه الطريقه نضمن بلي الحبات يجونا كامل كيف كيف. راح نزيد لنا بهذه الطريقه. راح نكمل من حتى الطرف بنفس الطريقه. اذا انا حنكمل تقطع ونديرها لهنا. من بعد راح ندير نفس الطريقه بهذا الشكل، نكمل نقطعها كامل ونلتقي فيما بعد. اذا ها هي البقلاوه تاعي بعد ما قسمتها، خرجت لي حوالي 25 حبه هكا باش الاخت تعرف شحال يخرجوا لها. واش راح ندير؟ راح نحكم الحبه تاع الكاوكاو وندخلهم في الوسط بهذه الطريقه. راح يشد لنا الطبقات تاع لتحت. دخلوهم مليح باش ما يعاودوش يخرجوا لنا حتى لتحت. انا ما نحب ندير البقلاوه حتى تزين من الفوق، لكن نتوما لكم الاختيار، تقدروا ديروا شكل ورده او واش حبيتوا. كاين اللي يديروا الفيرميسيل من الفوق، يعني يقطعوا العجينه على شكل رشته ويديروها من الفوق. انا نحبها هكا. اذا راح نكمل كامل ندير الكاوكاو تاعي ونرجع لكم. هنا بعد ما كملت درت لهم كامل الحبات. واش راح ندير؟ نحكم كميه من السمن ونفرغها من الفوق بالطريقه. يعني هذه الوصفه ماشي راح تدينا السمن بزاف كيما الوصفه اللي كنا نديروها بكري، يعني نديروها بين الطبقات ونكثروا بزاف السمن. هاهي بهذه الطريقه باش نمخو كامل البقلاوه تاعنا. لهنا اذا عندي نصيحه لكم، طريقه الطهي تاعها الفوق ما نشعلوش سخون بزاف، يعني 170 درجه، ونخلوها على نار متوسطه، ونخلوها يعني تطفي غيرها، نديروها في الوسط تاع الكويزينيير تاعنا، نشعلوها غير من التحت ونخلوها. كي تشوفيها حمارت من الطرف شعلي لها من الفوق، حتى من الفوق كي تشعليه ما تشعليش قوي بزاف، شعل متوسط، ونخلو البقلاوه تاعنا طيب ونلتقي فيما بعد. اذا ها هي البقلاوه تاعي بعد ما طابت، راح ندير لها العسيله. بسم الله. وهي سخونه، العسيله تكون بارده كما راكم تشوفوا. انا منحب نزيد لها والو العسيله باش البقلاوه تاعنا تبقى مقرمشه بهذه الطريقه. راح تشربها كامل، ولا كان الفائض تقدري تعاودي تنحيها عادي من السنيوه تاعك. راح نعمرها بالعسل، وهذا العسل جهزته في الدار يعني ماشي مشري. ملاحظه فقط هنا، انا البقلاوه تاعي دارت لي ساعتين تاع طياب على نار قليله، يعني راح تطيب ما شاء الله، وتطيب بطريقه ناجحه، وراح يتحمروا لك كامل الاوراق. وهذوك الاوراق جات مرقه هذيك البقلاوه، يعني طلعت
هذاك النشا راه دارنا التوريق. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه تاعي. اذا انا حنخليها تشرب مليح، ومن الاحسن انكم تخلوها ليله كامله او نهار كامل باش تنحوها من السنيوه حتى تشرب كامل العسل تاعها، ونتلاقى فيما بعد ان شاء الله. اذا ها هي البقلاوه تاعي بعد ما شربت مليح العسيله تاعها، قطعتها درتها في لي كيسات. راح نوري لكم حبه عن قرب، يعني شوفوا الطبقات كيفاش جات مورقه، وخلوها تطيب في غرضها باش تجيكم حمراء وشابه بهذه الطريقه. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، وإلا عجبتكم ما عليكم غير ديروا لي جيم لا فيديو وتشاركوا في قناتي حتى يصلكم الجديد. كما تقدروا تتبعوني على صفحتي على الفيسبوك شهيوات وليد. والى اللقاء مع وصفه جديده، والى الملتقى.